بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. واو لام زبر وال قاف را فشقر والقر همزة کڑا زبر آ نون لام زر نل والقرآن حا زبر حا کاف یا زیر کی میم زیر میں حکیم والقرآن الحکیم وقف والقرآن الحکیم حمزہ نون زیر ان نون زبرنا کاف زبر کا إنك لام زبر لا ميم زير مي نون لام زبر نل لمن ميم را فيشمر سين زبر سا لام يا زيرني نون زبرنا مرسلين إنك لمن المرسلين وقف إنك لمن المرسلين عين زبر ع لام يا كرا زبر لا على صاد زر صي را ألف زبر را طا ميم دو زر طم على صراط ميم سين فيشمس تا زبر طا قاف يا زرقي ميم دو زر من مستقيم على صراط مستقيم وقف على صراط مستقيم تانون زبرتن زايا زرزي لام لام زبر لل تنزيل عين زبرع زايا زرزي تنزيل العزي زرا زرزر را زبر حيا زرحي ميم زرمي عزيز الرحيم تنزيل العزيز الرحيم وقف تنزيل العزيز الرحيم لام زرلي تانون فشتن ذال زرذي را زبر لتنذر قاف واو زبر قو ميم ألف ميم دو زبر مم قومم ميم ألف مد زبر ما قوما ما همزة نون فيش أن ذا زر ذي را زبر انذر همزة كڑا زبر آ با ألف مد زبر با همزة فيش أو آباء ها ميم فيش هم آباؤهم فا زبر فا ها ميم فيش هم فهم غين كرا زبر غا فا زير في لام و فيشلو نون زبرنا غافلون لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون وقف لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. صدق الله العظيم.